والله جانا. الجزء الثاني بالهنجارات مبين. دلتا عندي برا الهنجارات هنا. واحد منهم عم بيركض على اليمين، على اليسار، على اليمين، على اليسار. واحد هون ليكو جاي finish. في واحد ثاني لانه مقابله. لا تلبكوا فيني. قطعت والله. أمير؟ سلام سلام. سلام. فنشتوا حدا انتم منه؟ عاش. ضل واحد، ضل واحد. مين لسه عايش أمير؟ جنبي هو، جنبي. تمام. عن صوت عند الشباب شكلهم. شايف. اي والله. والله حرامات والله. تخيل دمك بدون ما اتحرك. عم يساعد رفيقه اكيد. لا لا، وقت واحد ثاني. هن كم واحد ضالين؟ اسد هذا اللاعب والله اسد. لك عاش. مدمج هو والله، مدمج خير الله. فنشتوا شيء اول واحد؟ لا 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 غلط. هنا واحد. هذا غلط، دلفت الحال السيارة غلط يا الله. نزلوا نزلوا على يمينك. هي نجمة اللي قتلناهم امبارح نفسها ذاتها لما كانت عم تلعب مع واحد، تذكرتها سلام؟ نجمة؟ اللي كانوا نازلين دو squad لما كان معنا امبارح حشيان. يا حشيان لما نزلوا دو squad. وين هذول؟ لحظة لحظة، ما في رفيقة مو هون. هلا ببين. يا عمي. اها شفت؟ شفت رفيق، شفت رفيق. بلع. ايه هذا رفيق. عفوا عليك. انا عارفان راح تروح والله. هي تاني مرة يا نجمة، هي تاني مرة. امبارح بالحاويات انت والدو اللي كان معك. امبارح بالحاويات انت والدو. هي تاني مرة. عم تحكي؟ امبارح ايه كانت بالحاويات هي وواحد. لا لا امبارح امبلا. ايه امبارح. حبيبي. وينك؟ لو بس كان أردني، اليوم مصري. سبحان الله. هي عم تنكر. كفرت ما هيك قلت له لا لا ما كنتش، اطلع اطلع. كشفة كشفة كشفة، اقسم بالله كشفة على حقيقتك. لك عاود يا ربي وانا توترت. لك عاود تقول لا مش انا، قلت له لا إيه هي لك كانت بالحاويات. انا استنيت اللي راحت لعنده، راحت لوسط بحضنه، لا بحضنه بعد. قلت له ما شفت كيف طلع مش هلوة. كان بده يسيبني، قام قال لي هي كانت امبارح في الحاويات، قلت له ايه مع واحد تاني. امبارح كان اردن، اليوم مصر. كمان squad. اها اها. هيك open. اسمع اسمع، ليش هذا واحد اسمع. يا محمد انا ضربني. انت knock؟ اي والله من على الجبل شالني. ما عم يشيل، ليش ما عم يشيل؟ لا لا انتبه انتبه، ضربوا مطر. امسك سلاحك ورجع رجعه. تمام. ضربوا مطر، انتبه. هذا اللي على الجبل جبل؟ ايه على الجبل فوق، ايه على الجبل فوق. طارت خوذتك؟ شالني بال DB من فوق. خوذتك طارت؟ طير، ايه طارت ايه. معناتها هل تفكر مثل ما أفكر يا بنكي؟ والله بس لا مو هربة، أكيد مو هربة. لا مو هربة، بس إنه هاك يعني دير بالك. هلا هو نوعا ما إذا هي كمان. لأنه وينك لو حدا غير عامر بقول لك ممكن يجيبوا headshot إنه بيكون ثابت، بس عامر مثل الزنبرك ما بيثبت. طب انا عم دور عليه، عم دور على في واحد هون وصل وصل عليه، عم دور عليه وين انا بتحرك. ليكون على ليكون على هي المنارة. على الجبل، على الجبل، على الجبل. لا لا لا، على الجبل شفته بعيني. لا اوعى. يا الله، بش عليك، بش عليك، هذا بش عليك، بش علينا. أبطن باشش؟ لا لا، اذا هكر بده باشش، هذا بيكون باشش لعندك، عرفت؟ في واحد بقلب البيت، عرفت؟ في واحد قدامنا بقلب البيت. ايه لك. بدي اشيل خوذة، بس اشيل خوذة مش فيها. خوذة مش فيها، ما في خوذة بالبيت. في دروب قريبة عليكم هلا، حاول تمشي امور. ليكو طلع على الشاشة. هذاك ابو الجبل. وين هذا؟ هذا هو؟ هذا بدي بنفسه، صار بالبيت. هذا هو. كمان طلقة واحدة؟ بدي بنفسه طلقة واحدة. طيب انا بالبيت. تعال عندي، تعال عندي، تعال عندي. خليني عشان يشوفوا اذا مين هو طلع؟ هو لا كان كمان. انا والله ما بدي راسي ادور عليه، اقسم بالله العظيم. من اثنين. ها حاول تروح على ال drop بالسيارة ليكو قدامك. مستحيل اضرب، مبسوط والله. ما صار، مستحيل مستحيل. اذا في ام ترتاح. بشقنا قبل ما نصعد. هو نفسه هذا ابو ال DB، هو نفسه اللي نزله؟ اتوقع نضيف. هو نفسه. اتوقع نضيف، بس ايه مش شرارة. لك عاش. طلع واحدة. هذا هو نفسه، ما؟ خالصين. خالصين. كفو عليك. في سيارة، في سيارة جاية من الجبل باتجاهنا. خد درعه خوذته. ما في درعه خوذته، السيارة هون. هي ال buggy من الأول فوق، إذا على ال buggy عم تحكي. لا لا مو ال buggy، في سيارة لونها زهري. جاي. واو، من يسارك. جنبي يا رجل. مشكلة يعني. اعطيهم قنبلة. غيرهم طول الأرض كان. غيرهم. لا. لك عاش. لك عاش. كفو عليك سلام. لك عاش. جاسم وين جاسم؟ ثبت البنك. ليكو ليكو في واحد، بس انتبه من اللي على يمينك. في واحد على اليمين، في واحد على اليمين. تعال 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 تعال، عم يحاول يلوتك على فكرة. هذا بتعرف شو هذا نزلوا على السيارة، بالسيارة هونيك انقطع بالارض وكفوا لي بالسيارة، لك خبر؟ ليكو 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 على اليمين، على اليمين صار على يمين المنار. ايوه اذا بتروح ورا الصخرة احسن لك. المشكلة من هذول اللي هون، انا هاي مشكلتي. ما ضل حدا غير واحد. ضلوا اثنين يا عمري. اول شيء انت نوكت، انت نوكت واحد وفنشت. تأكد على اليمين؟ ايه هيك كان. لا في حدا انا متأكد. اسمع اذا درعك مناح. خطك التالي. انا برايي خليه يطول بقى شوي، خلي ال zone تصغر، برايي يطول بقى. لازم شيله والله. ضل الاثنين باللعبة هذه، دير بالك. اوف هذا هو. خلص بيلعب معك خش الولد والله. انتبه هداك، انتبه هدنك اذا ضال حدا مكمبر، خد cover منه. لا هنيك ما بتوقع في حدا. لأن... تعال نعمل control على هالشرار الطيبة اللي هون. هلا اخر واحد كان knock، انا هذا الشيء اللي مخوفني. ممكن يكون هذا. لا لا راح احاول اقتل البيوت اللي هون، ان شاء الله ما يكون مكمبر فوق.